اهلا بيكم في فيديو جديد من جوبرو بالعربي. النهارده معانا الجوبرو هيرو 8 بلاك. هنفتح العلبة بتاعتها، هنشوف الاكسسوارز اللي بتيجي معاها، هنشوف ازاي تشغلها لأول مرة، ازاي تركب البطارية والميموري كارد، هنشوف الاعدادات الجديدة اللي فيها والفرق بينها وبين الجوبرو هيرو 7 بلاك. لو عايزين تشتروا الكاميرا او عايزين تشتروا اكسسوارز للجوبرو، شوفوا البيج بتاعتنا على انستجرام جوبرو بالعربي. ازيكم يا جماعة، دي جوبرو 8 بلاك، اجدد كاميرا من جوبرو. يلا نفتحها ونشوف مع بعض. الجوبرو 8 بلاك احدث كاميرا طبعا من جوبرو. هنا بيوريك الفيتشرز بتاعتها والحاجات اللي موجودة فيها عن الموديلز اللي قبلها. عندك تقدر تصور 12 ميجا بكسلز صور، عندك 4K up to 60 frames per second. دي طبعا حاجة فظيعة جدا. السلومو اللي هو السلو موشن، لو عايز تصور حاجة بطيئة. الهايبر سموث 2 اللي أجدد من 7 كمان. عندك التايم راب اللي هو زي تايم لابس بس بيبقى فيديو، دي طبعا هنتكلم عنها في فيديوهات تانية. HD لايف ستريمينج، لايف بيرست، السوبر فوتو، الرو طبعا، تاتش سكرين والفويس اوفر والنيو ماونتس اللي موجودة فيها. الكاميرا بتيجي في بوكس كده. عشان تفتح البوكس في السيل الازرق ده. السيل الازرق ده لو مفتوح قبل كده يبقى الكاميرا مش جديدة، تبقى مفتوحة قبل كده. فانت اول خطوة انك تفتح الكاميرا تكون بالسيل الازرق ده، بتشيله، تفتح الكاميرا. الكاميرا بتيجي محطوطة كده، تمام. هنا بيشرح لك خطوات انك ازاي تشيلها من الحتة اللي هي متثبتة فيها في البوكس بتاعها. دي طبعا صورة، مش يعني الكاميرا مش مفتوحة. نفتح الكاميرا. اول حاجة بتعملها بتشيل الجلدة دي لفوق، الجلدة دي بترفعها لفوق، بعد كده بتدوس على البلاستيك ده وتزقها لبره. اول ما بتزقها خلاص تقدر تشيلها، بتكون كده. ده البوكس بتاع الكاميرا، بنفتحه. طبعا في الاوراق بتاعت الشرح والضمان والستيكرز بتاعت الجوبرو، تمام. الكاميرا بيجي معاها التشارجر بتاعها، البلاستيك بتقدر تثبته بيها على اي سطح، والبطارية بتاعتها. جوبرو 8 الجديد فيها ان هم خلوا البطارية والميموري كارد والشاحن في السايد دور ده، تمام. اول حاجة بتعملها بتفك المسمار ده مهم جدا طبعا ليك in the future، يعني انك تركبها على اي ماونتس من الماونتس بتاعتها عشان تقدر تحطها في اي حتة. بعد كده بتشيل دي البارت اللي بيتثبت عليها. هنا في ريموف دي انت مش عايزها. دي الكاميرا الجديد اللي فيها الماونتس بتاعتها هي بيلت ان، فانت ما بتستخدمهاش، بتعملها زي كده وتقدر تثبتها او بترفعهم عشان تقدر تحطها على اي اكسسوري من الاكسسوارز بتاعت الجوبرو، تمام. نشيل الستيكر اللي على السكرين. هنا ده السايد دور اللي هيبقى فيه البطارية والشاحن والميموري كارد وكل حاجة. اوكي، بيتفتح ازاي؟ بيتفتح كده، بتشده لبره، اوكي، وبعدين بترفعه لفوق. خلي بالك مترفعوش لفوق قوي عشان ما يطلعش من مكانه، بس عادي هو معمول انه يطلع من مكانه. لو طلعته من مكانه بتدخله تاني، بتزقه بس في الحتة بتاعته بيدخل تاني. هنا الحتة دي بتاعت البطارية والميموري كارد، اوكي. البطارية بتاعت جوبرو 8 بلاك مختلفة عن كل البطاريات بتاعت الجوبرو اللي فاتت. فيها الحتة الزرقاء دي، عشان كده انت ما تقدرش تستخدم الجوبرو باتريز القديمة بتاعت ال7 بلاك او ال7 سيلفر او اي جوبرو قديمة. بتخلي اللوجو بتاع الجوبرو مع بعضه وبتدخل البطارية لغاية ما تسمع الصوت ده.
اوكي كده البطارية دخلت. ده المكان اللي بتحط فيه الميموري كارد. ميموري كاردز مايكرو طبعا. اوكي بتزقه لجوه لغاية ما يثبت في مكانه، وبتقفل الباب السايد دور. وخد بالك وانت بتقفل الباب لازم تسمع الكليك بتاعته، عشان لو نزلت بيها تحت المية او حاجة ما تسربش مية او ما تدخلش مية. السكرين بتاعت الجو برو 8 اكبر من السكرين بتاعت الجو برو 7 بلاك و7 سيلفر و7 وايت. غيروا الزرار بتاع التشغيل، كان في اليمين في الجو برو 7 بلاك او كل الجو بروز اللي فاتت، بقى في الشمال. عشان تشغل الكاميرا بتدوس على الزرار ده مرة بتفتح. عشان اول مرة تشغل الكاميرا هتخليك تختار الاعدادات اللي انت عايز تختارها. اول حاجة اللانجوج طبعا، اول حاجة اللغة، نختار انجلش. legal stuff agree. GPS. okay. install the GoPro app. عشان اول مرة تفتحها بيكون في software update عشان تعمله لازم تنزل الجوبرو ابلكيشن على تليفونك يعني، او ممكن تعملها من اللابتوب او الكمبيوتر، بس على التليفون اسهل لانه هيفيدك بعد كده ان انت تقدر تتحكم في الكاميرا وفي الاعدادات بتاعتها، وتقدر تعمل سيف لكل الصور والفيديوز اللي هتاخدها من الابلكيشن للتليفون بسهولة جدا. ده الجوبرو اب اسمه جوبرو، بتنزله. هنا عندنا التحكم في الكاميرات بتاعتك. اوكي لو انت اول مرة توصلها بالتليفون واول مرة تفتحها هتدوس على الزرار ده بلس، هيقولك we found your GoPro، ان احنا يعني نقدر connect الجوبرو connect camera. انت كده خلاص الكاميرا بتاعتك connected للتليفون بتاعك. بتقدر اول حاجة تغير الاسم بتاعها، احنا هنسيبه دلوقتي. خلاص بيقولك انها it's ready to use، يعني خلاص تقدر تستخدمها. let's go. join Wi-Fi network. اوكي دي الجوبرو بتاعتك، انت بتقدر تتحكم فيها من التليفون. هنا بيكون عندك السيتنجز بتاعت الكاميرا كلها. تقدر كمان تداونلود الميديا بتاعتك، الصور الفيديوز اللي انت صورتها للتليفون مباشرة بسرعة جدا من غير ما تعمل كونكت لللابتوب او اي وايرز او اي حاجة. هنشوف الجوبرو اب في فيديوز تانية. خلونا دلوقتي نكمل السيت اب بتاع الكاميرا. اول ما بتفتح الكاميرا بتكون على صفحة الفيديو، يعني عامة بتبقى على الفيديو، بس انت لو عايز تغير الاوبشن ده انها اول ما تفتح على الصور او على التايم لابس او حاجة، ممكن تغيرها بعد كده من السيتنجز. هنا عندك السيتنجز بتاعت الفيديو. جوبرو 8 بلاك عندها preset للفيديو settings. عندك الستاندرد اللي هو HD 1080 60 frames per second. عندك الاكتيفيتي اللي هي 2.7K 60 frames per second بس super view، بتكون الفيلد اوف فيو او الحاجة اللي انت بتصورها بتكون اوسع. عندك السلومو اللي هو HD 1080 بس 240 frames per second. دي بتخلي السلومو يبقى اوضح وما يبقاش فيه يعني سرعة اكشن، هنشرحها في فيديو تاني. لو دخلت شمال بتقلب على التايم لابس او التايم راب. في هنا الاوبشنز بتاعت التايم راب والتايم لابس والنايت لابس. طبعا كل الحاجات دي انت لو عايز تعمل لها edit بتدوس هنا يطلع لك كل الايديتس بتاعت التايم راب، بس هو بيبقى مديك الستاندرد او البريسيت سيتنجز في الصفحة دي. لو دخلت يمين هيكون الصور. لو عايز برضو تغير السيتنجز بتاعت الصور نفسها بتدوس هنا، دي البريسيت برضو. وكل اوبشن من دول انت لو عايز تعمله edit بتدوس هنا وبتغير الايديتس بتاعته. هنتكلم اكتر عن الحاجات دي في فيديو تاني. هنا عندك السلو موشن بيخلي
الستاندرد بتاع الفيديو اللي انت بتصوره 1080 240 frames per second. لو شلته هيرجع 60 frames per second اللي هو HD عادي، فيديو HD عادي. هنا عندك الديجيتال لينسز، دي فيتشر جديدة في الجوبرو هيرو 8 بلاك. بتقدر تختار منها الوايد او السوبر فيو او اللينير او النارو. هنا عندك الزوم، تقدر تعمل زوم ان زوم اوت. لو عايز كل الحاجات دي تروح عشان تقدر تشوف انت بتصور ايه، بتدوس بس دوسة واحدة، كل ده بيتشال من على الشاشة. لو رفعت الشاشة لفوق هيجيب لك الميديا بتاعتك او الحاجات اللي انت صورتها، تقدر تشوفها، تقدر تعمل لها داونلود، تقدر تمسحها. لو نزلت الشاشة من فوق هيفتح لك السيتنجز بتاعت الكاميرا نفسها. هنا عندك الكويك كابتشر، انه اول ما تدوس، يعني لو الكاميرا مقفولة وتدوست على الزرار بتاع التصوير هتفتح وتبدأ تصور على طول، ولو دوست تاني هتقفل. اوكي. هنا عندك البيبس، انه لو عايز وهي بتفتح وتقفل او بتصور او بتعمل اي حاجة فيها تعمل الصوت اللي هو البيبس بتاعت الجوبرو. هنا الفويس كنترول، انك تقدر تتحكم من الجوبرو في الجوبرو بتاعتك عن طريق الصوت. هنا عندك السكرين لوك، انت لو بتصور حاجة مفيش اي حاجة هتعملها على السكرين هتغير اي حاجة في التصوير ده. فانت سي مثلا لو بتصور فيديو او حاططها على اي حاجة، مثبتها على اي حاجة، واي حاجة بالغلط لمست الشاشة مش هتوقف التصوير ولا هتعمل فيه حاجة. هنا ده عندك اللاندسكيب لوك، لو دوست عليه الكاميرا هتفضل في اللاندسكيب لوك، يعني هتفضل مصورة بالعرض. لو سيبته مفتوح، لو عملتها كده هتصور ولو عملتها كده هتصور. عندك البريفرنسز او الاعدادات، عندك الكونكشنز، الوايرلس كونكشن عشان تقدر تتحكم فيها من التليفون او من الجوبرو ريموت. عندك الجنرال سيتنجز، ده الجريد عشان لو بتصور حاجة وعايز لها جريد على السكرين عشان تعرف فين النص بتاع الشاشة، او عايز تخلي الحاجة اللي انت بتصورها في نص الشاشة او على اليمين او على الشمال. لو عملت كده بتطلع تاني لفوق. هنا التايم راب، هنا برضو نفس الديجيتال لينسز، الوايد واللينير والنارو. دي السيتنجز بتاعت التايم راب نفسه. عندك تايم راب 1080 O2، تايم لابس ونايت لابس. طبعا هنشرحها في فيديوهات تانية ازاي تاخد نايت لابس، ازاي تاخد تايم لابس، ايه احسن اعدادات للتايم لابس والنايت لابس. عندك الزوم برضو، الصور في وايد واللايف بيرست والبيرست والنايت، كلها هنشرحها في فيديوهات تانية. ده تايمر لو عايز تعمل تايمر للصور. برضو الديجيتال لينسز، الاوتبوت. جوبرو فيها سكرين من قدام تقدر توريك الاعدادات اللي انت حاليا عليها، عشان انت لو حاطط الجوبرو على ستاند او ترايبود او حاططها في اي حتة وانت مش شايف السكرين بتاعتها، تقدر تشوف من السكرين دي، او تقدر تشوف من الابليكيشن على التليفون. برضه هنشرحه في فيديو تاني لوحده. الجوبرو 8 بلاك اللينس بتاعتها كونكتد، يعني ما بتتشالش عشان تقدر تحطها في الدايف هاوسنج او في الهاوسنج بتاع السوبر سوت اللي كان بيتحط في ال7 بلاك. 7 بلاك كان لازم تشيل اللينس دي عشان تحطها في الدايف هاوسنج. دي طبعا من احسن الحاجات في الجوبرو 8 بلاك، انه بقى الماونتس بتاعتها attached للبادي، يعني بقت قطعة واحدة تقدر تعملها ماونت على اي حاجة عن طريق الماونتس اللي كانوا جايين معاها. وطبعا في ماونتس كتير تقدر تعملها ماونت عليها.
ببساطة انت بس بتدخل الحتتين دول في بعض وبتربط المسمار وتكون ثابتة بالشكل ده. في برضو الماونت اللي جات معاها بتتحط على اي سطح، بتتلزق على اي سطح عن طريق ال 3M ستيكر. وانس انها خلاص اتحطت انت بتدخلهم في بعض وبتكون ثابتة بالشكل ده.